السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وحشناكم بزاف. ما ديروش علينا، حنا مبسطين. وحشناكم بزاف بزاف بزاف. شكرا بزاف على الدعم ديالكم وشكرا الكومنتات بزاف ديالكم. على الكومونتيرات زوينين في حقي وفي حق فاطمه، وشكرا بزاف على الدعاء اللي الصراحة فرحني بزاف بزاف بزاف. وبغيت اي وحده محرومة الله يرزقها يا الدريه رب. الصالحة ان شاء الله. هذا العام هذا تفاجئ انها حتى هي حامله يا إن شاء رب. الله يا ترزق رب. اي واحد يا رب. محروم وتعطيها الدريه الصالحة من كاع المتابعات اللي عندي يا رب. اللي محرومات الله يرزقهم. بزاف ديال البنات قالوا لي ادعي معانا، الله يسهل عليكم يا ربي، الله يعطيكم يا رب. من ويتو في خاطركم. واحسن حاجة فيكم هي الدعاء. وبزاف ديال الناس تيسلموا على فطوم، تيسلموا على بزاف ديال الناس. حتى انا كان انا كنشوف كاع الكومنتات ديالكم، التليفون ديالي ما كتشوفنيش. فهمتوا؟ ما كنشوف. شوف شوف، عارفه كتشوف. عارفه، يعني انا كنشوفهم بوحدي وكنشوفهم بوحدها. حيت تليفوني تيكون في يدي وهي تليفونها تيكون في يديها. وهي كتشوف. انا كندخل نشوف الكومنتات يعني كيعجبني بزاف وكنقول لكم شكرا شكرا على الحب ديالكم. بالنسبة لواحد البنت مسكينه دخلت عندي على حساب باش مع كنت كنبقى ندير les mèches راسي، وهي كانت دخلت عندي باش تعرف كيفاش كندير هاد les mèches اللي هبطوا لتحت، كيفاش كنديرهم في الشعر ديالي بوحدي باش كيوليو هكا. فهي مسكينه دخلت سبحان الله، قلت لها غادي نديرهم وفعلا كنت غادي نديرهم، كانت غديرهم. ولكن راكم عارفين حملت وداكشي، ممنوع نصبغ شعري، ممنوع ندير les mèches، كنخاف. ومسكينه بقات كتسنى تسنى، وانا ديك الساعات كنت باقا ما قلتش لكم، بقيت مخبيه عليها وكنقول لها من بعد وغادي نديرهم، عيط تسنى عندي لك واحد المفاجاة وما دارتهمش. كنقول لها ان شاء الله ان شاء الله يفوت إن شاء هذا الله. الشيء وغادي نوريك كيفاش ديري لهم، وانا باقا عند الوعد ديالي وما تقلقيش. ايوا دابا راه كنا جالسين تعشينا، درنا واحد العديسه بنينه، ماشي عديسه هذيك، شاربه. هذيك العدس الصفر اللي كيديروا فيه الخضرة، ودرنا مع واحد الخبز مؤمر كيكون ناشف وكليناه. ودابا بغينا نديرو شي حاجة حلوة باش ناكلوها في الليل، دابا راه الليل. ايوا كنا جالسين عاد تنضنا، دابا غادي نشاركو معكم. بغينا نديرو واحد التخرميزه، قلنا نديرو مسمن فيه تماره ومزيت الليل هذا، قلنا نديرو les crêpes، طلعوا لينا في الراس حنا نقولوا نديرو بانكيك. غادي نجربوا هاد التخرميزه هادي ولا نجحت لينا هاد الوصفة. حتى نتوما ديروها تجيكم ساهله. المهم البنات اول حاجة راه ما عندناش الحليب، هو راه كيدار فيه كاس ديال الحليب، حنا في بلاصة الحليب غنديرو كاس ديال الماء ونشوفوا فين غادي توصل. صافي البنات نشوفوا واش غادي يجي زوين ولا لا، وغادي نردوا عليكم. ما تنساوش البنات ديروا لنا like واشتراك commentaire، كنبغيوكم بزاف البنات. المهم البنات اول حاجة حنا راه موجدين المقادير، نديروا نقطة الملحة، ديري عين قيطه، هكا شوية ديال الملح، قريصه قريصه فانيليا. فانيليا ديروا دابا قرصة ديال الملحة وفانيليا. انا نقص شنو تعذب؟ علاش؟ لماذا العذاب؟ غنديروا فانيليا باش نديروا النكهة. كنت قطعتيها بالعرض. كنتي وحده وانا وحده. هانتوما البنات ها البيضة الاولى. هاد الثانية. كيديرو تقريبا غير جوج معالق ديال السكر، انا بغيت ندير 3. حنا مول السكريات. كيعجبنا داكشي السكر. لا ماشي السكر، نديرو هذا. الا ما بدكش ندير الاخرى. 1، 2، 2، 2، 3. 3. ديري لا. صافي البنات وهنايا كنديرو شوية جوج معالق الزيت. جوج معالق الزيت. 1، هادي 2، صافي. معالق الزيت. المهم المقادير راه كاينين كاع الديور، غير ما عندناش الحليب، فهمتوا البنات؟ كنديرو الماء. صافي البنات غادي نديرو هادي غنحلها باش نوجدوها. صافي. وغادي نعمر هنا واحد الكاس ديال الماء بلاصة الحليب. الا عندك الحليب ديري كاس الحليب. الليل هذا ما غاديش نصيفط شي واحد. جاتنا على غفله. عاد كنا جالسين وقلنا نوضو. ها هو كاس ديال الماء البنات. دابا نديرو كاس ونص ديال الدقيق. اري ما شي حاجه. كاس ونص ديال الدقيق. هادي واحد نص. غير بلاتي نشوف، بلاتي نشوف. كتهزي بزاف. ها نص. استناي فطومه، حيت هذاك الكاس الاول كنتي معمراه. صافي راه ماشي نص فطومه، غتجينا العجينه. صافي ديريها، كيجيني كثر من نص. صافي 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 ديري. دابا غنديرو واحد المعلقه ديال الخميره. هانتوما البنات. هي كامله معلقه. ماشي كامله، خلينا نقطع غير ندير. صافي البنات، هادشي اللي درناه حنا غادي نضربوه. غنضربوه. غنضربوه في الخلاط وغنشوف la texture ديالو كيفاش دايره. الا كانت la texture ديالو زعما قوي يعني زوين، صافي. الا كانت هو معقده وزوينه صافي. ما كانتش عاقده غنزيد فيها شويه الماء. اللي بغا كيزيد فيها شويه الحليب. ما تضحكوش علينا حيت ما عندناش، راه قلت لكم الليل دابا. ويلي. سمعت شي كزكازه. تا انا كنخاف. تا انا. راه اختي الغطا، خافوا من الغطاوي. هانتوما البنات، ها هي غادي دابا تطحن. بلاتي نعاود نصغر الفيديو. زيد. نشوف درتي طحنتيه مزيان. صافي غنشوف البنات، ها هو تطحن. هانتوما كتشوفوا، غنشوف بالمعلقه واش خصو يكون ثقيل. هو ماشي انا قلت لك زيدي. ها هكا زوين هو هذا. حيت هو ماشي بحال الكريب كيجي جاري. شوفوا البنات، هو راه كيجي بحال ما جاريش بزاف، يعني تبعوا هاد المقادير. جيبوا مقله. تجيبي لي المقله ديالي المغربيه. فين؟ فيها كاينه في المجر ديال النيش، هذاك المجر الخفي. البنات عندي واحد المقله ما كتلصقش، ومع هنايا المقالي غاليين، وهاد المقله جبتها معايا من المغرب. هذيك الرقيقه ديال 60 درهم عقلتو عليها، جبتها معايا حيت كان كيصدق ليا فيها البغرير وصدق ليا فيها الكريب وجبتها. ها هي البنات، شوفوا شوفوا بلاتي انا نوريكم. ها هي اللي عرفتوها. شوفوا راه هي فاش كانت يلاه شريتها ما كانتش كتلصق. لا، ولكن دابا راه بعض المرات راه كتلصق، ولكن وليت كندهنها شويه بشويه ديال السنه هكا باش تعطي داك اللون doré باش ما تحرقش. المهم اللي ما كيعرفش يستخدمها راه غتلصق ليه. المهم في الاول فاش يلاه شريتها ما كانتش كتلصق، ما نكذبش عليكم. وواحد الحاجه انا كنديرها ليها، ما كنغسلهاش بهذاك لا الحلفه، وهي سخونه كنشللها بالماء بحال كيطيب الماء جوج مرات صافي، وكنشفها وكنخزنها. هاد القضيه علمتها لي الوالده حتى في دوك المقالي ديال الطيفال الكبار اللي كتكونوا كديروا بهم البغرير وكديروا بهم les crêpes، وحتى البانكيك ما خصهمش يكونوا كيلصقوا. هادشي اللي عارفه انا. وهنايا باش تشري شي مقله، المهم نمسحها دابا. بالقطط اللي ما عرفتش علاش التراب ديال الماريو. صافي البنات ها هي غادي ندهنها شوية بهذيك السمنة اللي بحال الزبدة. ها هي استناي ندهنها. هتعملي كده؟ ما نعرفش هي واعرة. وهادي صح؟ هادي. قلت لي الناس يقولك نقصو من حيت ما كنزيتهاش بزاف، غنخليها من هنا وغنخوي بحال هكا. المهم البنات راه عندنا الشكلاط، عندنا ال confiture ديال ال fraise، عندنا ال confiture ديال ال fraise طبيعي صافي لوس طبيعي، عندنا داكشي ندهنوهم باش ما بغينا. ها هما هاد الماركت ديال هاد الشكلاط ما عندناش نوتيلا ولكن عندنا. هانتوما فطور داخله فيه طلوعه وفي هي اللي كلاتو صحتها، بس يعني مع الكريب ولا مع الباكيت كيجي احسن. بقى تاكليه بوحدو ولا مع الخبز ما نصحش. وعندنا المربى okay اللي بغى شي حاجة نديروها. سخنات هانتوما البنات غادي نهبط لكم الكاميرا باش تشوفوا الشيف عويطه. عويطه ها هي كتبان، ولكن حنا بغينا حتى وجهها كيبان. صافي انا طويلة بزاف. غادي شي يبان. ها اجي نديروه تما احسن بلا ما نحضروا التليفون نديروه تما نقلو صافي صافي احسن لينا الزين. نديروها في هاد الحجمه. oh my God واخا هذا قريب واحد لا ماشي كريب، غتسناي تيبقبق، غادي يبقبق عاد نقلبو. هاتي لنا ديك السوده. قلت لك في كاينه واحد الوحدة كتكون مسدودة بحال هاد الغراف كتوركي هنا. عرفت علاش خليتي في الغراف؟ راني شفتها ولا نتفكرها. انت غير بدا يتقب ماشي دابا بلاتي البغري، ولكن فاش كتقلبيه كيغلى فهمتي. هو تيجي مع المربى ال fraise ولا مع ال fraise الصاين ولا مع الشوكولا. ما اختي ما باقي ما لحقتش. هانتوما البنات كتشوفوا معانا. برافو برافو برافو. البناها عرفتي البنات جات من الفوق بحال مخنفر. عرفتي شنو خنفر؟ والله حتى جات من الفوق بحال مخنفر. شفتي كي كتنفخ؟ رجلي غنديرها صغيرة ونقص البوطه حيت تحرق. شتي قلت لكم راه ولات كتحرق هادي ديالي ما بقاتش، حيت هادي ماشي ال original، هادي ب 50 درهم ولا 60 درهم ما عقلتش، ما فايتاش هادشي. شتي؟ oh my God. ايوا شتي. هانتوما البنات شوفوا لي بانكيكه. بانكيكه والله تا واعرة، ريحتها زوينة واخا ما فيهاش الحليب. والله تا زوين. ما عرفتش كيفاش نوريكم. ها هي اختي ما كتحرقيش. ها هي الوسط كتحرقش. انا مصنوعة من الله اختي واش حرقي دابا. عرفتي شنو؟ هادي كطيب كثير. هاتي لي الصغيرة وغندير لك هادي الصغيرة. شوفي لي اللي كنا فيها اصلا. عرفتي علاش غتخرج علينا؟ صافي مش خرجت علينا. هانتوما البنات دابا غنصغرهم. دابا جربت الاولى كيتنفخوا مع فيهم الخميره، غاديش يبان ليهم ماشي مشكل. نجربو ديال الماكينة ندخلو هذا هنا. ها يا ربي ما يطيحش لي التليفون. ان شاء الله. لا بس هذا هابط صافي. دابا البنات غادي نديرهم صغيرة، هي غادي تكبر صافي. شي حاجة ما تضيع صافي. غير خلاتها هي خلاتها تتقب. تيت تيت تيت. والله عندك الحق. ما دغيا كيطيب صاحبتي، دير بحال كريب. انت لو تخففي ده يبقى كريب. ها نفس بس هذا فيه خميره. بس كريب ما فيهوش الخميره. نرجع هادي ندير بها. مريم خايفة هذيك القلبه ديالك. إيه قلبت. ما كتجيش حمرا بزاف، هي اصلا تكون عندها جهة هكا وجهه هكا، بس هذوك اللي عندهم المقالي vrai كتجي نفس الجهة نفس الجهة. انا اقول لك حاجة، ما عملش الزيت عشان لما بتسالك بيكون راح. هنشوف، بس كنخاف ثاني الا ما درتش الزيت يتلصق لي. هنشوف هادشي نتقطعو. شتي هي البنات بانكيك اخرى انا نجرب بلا زيت. بسم الله الرحمن الرحيم. واخا كنديرهم صغار كيكبروا. اييه دغيا غادي نديروهم. خافي يا اختي، جميل الجمال مالوش مثال. زوين. واخا الناس كيديروا نفس العبار وحنا عندنا وحده كبيرة وحده كبر منا واحدة صغيرة واحدة شوفوا هاديك قداش. ولكن فاش غادي يبرد كيلوا كيولي كريب، بس هو بحال كريب غير. ها خفت لا تكون باقا وتجبر. مزيان من هنا تكون هذا، متخافيش حيت حتى هذيك السودا عندنا غادي. oh my God، علاش شرتي بها؟ ما سمعتولينيش شوية ما كان عليك كاع. هادي احسن ما ندهنش نشوف، ما ندهنش نشوف صافي. بعض المرات كيديروا للدراري يفطروا بهم، ولكن ماشي ضروري تحليهم، ممكن دهنيها فرماج. زوينة اللي ما عندهمش السنان، دراري صغار. المهم بحالنا حنا دراري صغار، انتم ما عندناش سنان. حنا دراري صغار اختي. انتيا انا موافقة. واخا هكاك انا كيعجبني داكشي ديال الدراري الصغار، كلشي كيعجبو هادشي في كلشي تيعجبو كريب، كلشي تيعجبو البانكيك، كلشي تيعجبو الحلاوة، البغرير، كلشي كيعجبو الحلاوة. الحلاوة زوينة ولكن ماشي صحية. لا الواحد لا لقى كيفاش يبعد منها يبعد منها، هادشي اللي كاين. ياكل لكن ماشي بزاف. كتبقى تسلم بزاف، كل شوية تسلم عليه، ماشي تسلم هكا. وحق الله كتبقى تسلم. علاش كتسلم؟ كيقولها لي راسي، كيقولها لها راسي، قول لي سلم. زوين c'était bon. انتي راه بوحاطيه. شكرا. تعلمي تقيسيها، ما تقيسيش غير الصينية. لا بص ملي ديري هكا ما تقيسيش هادي، حيت الا قستي هادي تمشي تسلم. فهمتي دابا؟ زوينة، خليوها بلاش. تسناي فطون نشوف. بسم الله. ايه احلى عبارة، ماشي مشكل. صافي. لا وعاوتاني ما ديريش هادي راه طابت. ايا بنتي جميلة جدا. حلوين واخا ما فيهاش الحليب، عرفتي الحليب تاني راه كيخليها تزيد تنفخ الحليب وكيخليها تزيد تهشاش. خلي مازال ما باقا تدير فقاعات، هي ما غديرش بحال البغرير ولكن كدير فقاعات عاد كتهز. بغرير زوين زوين. ما عملتش حاجة انا، بس حركتهم احسن ينشفوا حيت كيكون فيهم الزيت. هذيك هي دابا راه كيديروا فيها هاد المرة جوج ديال ال vanille باش تجي ال vanille، حيت هاد ال vanille ديالنا صار لها على قلبي راه حقاش حسيت بها بحال ما تمشيش بعيد. واخا جيتي كاع شوفي البنات فاش كتقلب فيك كيبقى لها شوية، شوفي كيبقى لها شوية تلوح. شتي ما كانش خصني ندهن، ماشي مشكل شوية ونخرجها برا. انا ملي تندير شي حاجة مثلا غلط كنعاود نصلحها بدماغي. يعني شفت ان هذه ططت شوية انا نقول لها هذه شوية مزيانه، اذا خاصني ما ندهنش. ما ندهنش. انتي ذكية. انتي لحتيها المرة الاولى وقلت لك حاولي تلوحيها المرة الثانية شوية تلوحي. الناس كتعلم من اخطائها، انا كنعاود. كتعاود عاد كتعلم. واقيلا المرة الجاية ديريها زوين ان شاء الله. والله ساهل دابا البانكيك تعرفي ديري. ما تبعديش تقولي كاس ونص نسيت غنمشي نشوف جوجل. اي ما انا شفتها من جوجل، انا ما عرفتش عرفت جوجل. شوفيه مرة ما تبقايش ديريه في حياتك كاملة. يعني انا كنشوف جوجل ولكن كنشوفو مرة الا كنت بغيت ندير شي حاجة صافي كتدخل جوجل اللي قال لي ما كتدخلش لك. جوجل قال لي كاس ونص. ما تقوليش لي فاش تبغي تعاودي ديري كيكة غتشوفي جوجل. لا ما كنشوفوش، وليت كنديرها هكاك. عجبتني هذه، يعني هما خصهم يكونوا بحال هكا. شنو بغيت نقول؟ كملي. دخلت لجوجل قالت لي بغيت ندير بانكيك. قال لي ديري كاس ونص ديال الماء. حفظتي مزيان. وكاس و3 معالق سكر وجوج معالق ديال السمنة او الزيت. جوج معالق، انا بغيت 3. اي وقال لي جوج سكر وجوج زيت، وقال لي كاس ونص ديال الماء وكاس ونص ديال الطحين. كاس ونص ديال الماء وكاس ونص ديال الطحين راه ما غايجيش بانكيك. والله شا قال لي بحال غيجي بغرير. لا الا بغيتي اسمعيني، الا بغيتي هاد الخليط يجي بحال هكا ما خاصش الماء يكون قد دقيق. دابا هنا كاس ديال الدقيق وكاس ونص ديال كاس ديال الماء وكاس ونص ديال الدقيق عاد باش يجي هكا. اما الا درتي قد دقيق قد الماء غيجي قد دقيق الماء بحال غديري بغرير. قال لي وديري وحده فانيلا وديري خمار. اكذب عليك في هذيك كاس ونص ديال الماء كاس ونص ديال الدقيق والله حتى غيخرج عليك. نجربها انا وياك دابا. لا اختي ما بغيتش. الا درتي كاس ونص ديال الدقيق قلبيها ما تلوحيهاش عند المعارف. بشوية بشوية صافي. الناس كتعلم من اخطائها. شفتيها؟ قلت لك الا درتي كاس ديال الماء ديري كاس ونص ديال الدقيق. الا درت جوج ديال الدقيق ندير كاس ونص. لا الا درت كاس. شتي قلتي دابا كاس ونص ديال ايه درتي كاس ديال الماء. دابا لا درتي كاس ديال الماء ديري كاس ونص ديال الدقيق باش ديري ضاعفي المقادير. ديري ضاعفيهم بنفس الكاس. يعني مثلا حطي كاس ونص ديال الدقيق مع كاس ونص ديال الدقيق كيعطيوك 3 الكيسان. دابا انت فهمتك صافي صافي اختي صافي. دابا 3 كيسان ديال الدقيق جوج كيسان ديال الماء. ها على سلامتك الحبيبة. انتي غتندمي بزاف من نهار قلتي لي انا كنت fan ديال تامر حسني، وانا من نهارها وانا fan ديال تامر حسني. واحد النهار كنت صغيرة. شحال كانت عندك ديك الساعة؟ ما عقلتش. انتيا كنتي وقيلا موقفه القراية في التاسعة. انتيا من نهار قلتي لي انا كنت fan ديال تامر حسني وانا من نهارها. المهم البنات سالينا خبزناهم وتونسنا معاكم في الهضرة. كنتمنى يكونوا كيبانوا هما زويناتو. بقى معنا نديرو لهم الشوكولا. هي فاش كانت صغيرة ماشي صغيرة بزاف، المهم في الاعدادي يمكن، سولاتني قالت لي شنو هو المغني. كانت هي fan ديال واحد الحامض لا تعرفوه سميتو كان كيدير مسلسل سميتو الكبير هو سميتو احمد مكي. كنا حنا انا وباه بتنحملوه حامض، وهي كتبغي تتفرج فيه وتسهر معاه وحالته حاله. قلت لها تامر حسني، وبصح كان تيعجبني تامر حسني من تما. تليفون فيه تصوير تامر حسني، اغاني تامر حسني، جروبات مع صحابها تامر حسني، يهضروا على تامر حسني، يدافعوا على تامر حسني. هانتوما ها هو تليفون، ها هو تامر حسني. تهضر معاها تهضر لك على تامر حسني، دافع على الترك، عارفه حياته، عارفه فين ساكن، عارفه واش كلشي. مرض تبكي من قتلتنا بيتها، هو خاص ندبر لها شي فنان جديد. اجيو البنات نديرو شدك السكريات. لا ما بغيتوش بزاف. هانتي انا راه كنملس السكريات راه مزوينينش طبعا. انت هي وحده ملسه، باك اكيد ما ياكلش دابا. لا حنا ناخرو شوية، حنا شوية. غنشوفوا البنات كيجي ساهل في التملاس. عندي اختي واحد الفيلم، واه عندي واحد الفيلم هبطه في التليفون تفرجوا فيه. منين جبتيه في الحرم؟ منين جبتيه؟ عندي من ديك المرة. حلفي؟ عندك شكون البارح؟ لا والله اقسم بالله شا ما هبطتش حاجة البارح. البارح فاش قرب الفجر غنحيد هادشي. البارح فاش قرب الفجر غنحيد الصوت. حسيت بالويفي كطرى ليه شي حاجة، كيستنجد. اقسم بالله اختي ما هبطتش حاجة البارح. سخونة دوبات. ما هبطتش حاجة البارح اقسم بالله. عرفتي امتى عندي هاد الفيديوهات؟ طالما تكتبي صوت تكتبي. عرفتي امتى مهبطه هاد الفيديوهات؟ النهار هذاك الفيديو ديال فيلم مغربي اللي قلت لك بغينا فيلم، ما كانش عندنا الويفي، وهذاك المراة شافتنا. شافوني علاش؟ هذيك المراة اللي شافتنا عرفتي درتي تليفونك حداها ومشات قالت هذيك المراة. هذيك المراة ما نديروش حيت تفريز، حيت غادي شي كملي من ديك المرة. وعندي 7 الفيديوهات ديال ديك المرة ديال دابا. هذا الفيلم ما يخدمش في التلفازه. ما عرفتش واحد البنات. ها هو الباكيت، شوفوا درنا دابا غير هاد الكمية، دهناه بالشكلاط وهذا دهناه بالمربى، يجي زوين. البنات ما تنساوش ديروا لنا like، اشتراك، commentaire، خليونا كومونتيرات زوينين كيف مولفينا. الله يسهل عليكم البنات، شكرا بزاف. وديروا الطريقة والله حتى زوينة. زوينة.